مشرقة السنا بالبر تبقى في سمائك لا تغيب واملأ صحافك ما ترجي نفعه إن الحياة بدون بذل لا تطيب يا باغيا للخير دونك هذه آيات ربك أنفقوا أين المجيب فعلى ربى الإحسان ارتقي للذرى كم منفق حاز المنى. الله يجزيكم الخير أهلنا وأحبابنا متبرعي جمعية جلوبال هيلبين كانت أيدي المساعدة العالمية على تبرعاتكم وعطائكم أمانتكم وصلت لأهل الناس ومستحقيها أهلنا الساكنين في مخيمات شمال سوريا الله يبارك فيكم ويخلف عليكم ومتكم بطاعته برزقه إن شاء الله عز وجل مستمرين بإذن الله عز وجل بتبرعاتكم وعطائكم لإيصالة لأهلنا يلي بحاجتها وبالوقت اللي هني جدا بحاجتها بارك الله فيكم أخلف الله عليكم وأعطاكم أكثر وأكثر بإذن الله عز وجل بدون بذل لا تطير.